فواتير وديون وما تقدر تسددهم، فترفض بيري تنطيها رمز البطاقة، فتسد كلارا دفايات المسبح، فتنجبر بيري تنطيها الرمز السري مقابل تطلعهم، بس كلارا تقول لهم راح ترجع بعد ما تسحب الفلوس من البطاقة، والاخوات يكونون ما عندهم حل غير ينتظرون لحد ما ترجع كلارا. وهنا تسوء حالة بيري بسبب برودة المي. بعد ما طفت كلارا دفايات المسبح، تنزل جوانا وتحاول ترفع غطا البلوعة، بس كل محاولاتها تفشل، فتطلع جوانا وتلوم نفسها وتوصف نفسها بأنها جبانة وضعيفة وما قادرة تسوي شي، فتحضن أختها ويبقون بالمسبح طول الليل. ويصير الصبح وتجي كلارا وتحاول تستفزهم، وتحاول جوانا تلزم نفسها وما تعصب عليها وتقول لها تحاول تساعدهم وتجيب إبرة الأنسولين من جنطة بيري، بس كلارا تكون ضايجة لأن لقت كل اللي بالبطاقة $80 بس، وتقول لهم راح تتركهم يموتون بسبب غبائهم وانهم حاولوا يضحكون عليها. بعدها تقرر جوانا تعاقب كلارا، فتمثل انه هي تبكي وتطلب من